أثابكم الله. يقول السائل: فضيلة الشيخ، في نهاية الصلاة وبعد التحيات والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أدعو بما جاء في السنة وأزيد عليها دعاء لنفسي ولأولادي بأسمائهم وحاجاتهم، هل هذا جائز أم أنه من الكلام في الصلاة؟ أثابكم الله. ما شاء الله تبارك الله، هنيئا لك، الله يكثر أمثالك. إلا جائز ومستحب، إن الله أعظم وسل الله ما شئت. قال بعض العلماء: لا يجوز أن يسأل الإنسان في الصلاة أمور الدنيا، ويقول أن هذا من خارج الصلاة، وهذا مذهب ضعيف، لأن السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ثم ليتخير من المسألة ما شاء. هذا نص في نفس موضع النزاع، يتخير من المسألة ما شاء، سواء دعا بأمر دينه ودنياه وآخرته. هذا هو المقصود من العبد إذا فرغ من التشهد، كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم: يبدأ بحمد الله والصلاة الثناء على الله بما هو أهله، ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يسأل الله من حاجته ما شاء من خير الدنيا والآخرة. وإذا دعا لولده، الدعاء للوالدين والدعاء للولد أولا خاصة الأولاد فيهم حاجة ماسة للدعاء، والله وحده الذي يعلم كم من أب كان سببا في سعادة ولده، وكم من أم كانت سببا في سعادة ولدها، والله أعلم كم اجتالت الشياطين وأخذت من قلوب وقوالب إليها نزعها الله بفضله ثم بدعوات الآباء والأمهات. وكم من شياطين إنس وجن ومردة أرادوا إفساد الأبناء والبنات، فكانت دعوات الآباء والأمهات حرزا مكينا وحصنا حصينا من الله جل جلاله. دعوة الأبناء والآباء والأمهات، قال الدعاء، دعاء الوالد لولده مستجاب، لأنه دعاء من قلب. وإذا دعوت لولدك، الآباء منازل ومراتب والأمهات منازل ومراتب، فمن الآباء والأمهات من أخرج الأبناء والبنات وقدم لهم كل ما يحتاجوه من خير الدنيا ونسي خير الآخرة، فغفل عن الدعاء لهم وأشغلته الدنيا عن الآخرة. ومنهم من فطر الله قلبه وجبله على الدعاء لولده، فأصبح يدعو لولده فبارك الله بدعواته وأصلح الله له ذريته وعقبه، وأراه ما يسره في ولده في الدنيا، وأراه ما يسره وهو في قبره وبرزخه، وسيريه الله ما يسره في آخرته، كله بفضل الله. ثم الدعاء حبل متين وحصن حصين تحفظ به ابنك من الفتن ما ظهر منها وما بطن بإذن الله. اللهم اعصم أولادي، اللهم احفظهم، اللهم وفقهم، اللهم أعنهم على حفظ كتابك وسنة نبيك، وأعنهم على الفقه في الدين والعمل بدينك وشرعك، اللهم ارزقهم الاعتصام بدينك، اللهم احفظهم. وهكذا كل دعوة تدعو بها لولدك تنال عدة أجور. الأجر الأول أنك أحسنت إلى ولدك، والله يحب المحسنين ويجزي المحسنين، ومثل ما أنك رحمت ولدك فإن الله يرحمك، لأن الراحمون يرحمهم الله. هذا الأب وهذه الأم التي انفطر قلبها على الولد فرأته في هم دنيا أو دين ودعت له، أليس هذا من الرحمة؟ أليس هذا من الإحسان؟ وهو من أعلى مراتب الإحسان، لأنه الإحسان إلى القريب. أعظم حسنة في الإحسان أن تكون لقريبك، فتؤجر فيها بأعظم الأجور. ولذلك لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الصدقات والمال الذي ينفقه الإنسان، قال: أفضله ما أنفقه على أهله وولده. لو تذهب إلى الأكباد الجائعة الظامئة وتطعمها وتترك ولدك فليس هذا بشيء. ولو أنك بدأت بولدك وقدمتم على من هو ضعيف فقير فإنه أنت المسؤول عنهم، هذا واجب، فأجرك فيهم أعظم من أجرك في غيره. ولذلك تجد الشيطان حريصا على أن يقفل على الإنسان باب الخير في الصدقات، فأتي يقول له ولدك الحمد لله بخير، الحمد لله بنعمة،
فيصرفه. قال يا رسول الله إن لي مال كثير، لي مالا كثيرا، أفأتصدق به كله؟ قال لا. قال بنصفه؟ قال لا. قال بثلثي؟ قال لا. بنصفه؟ قال لا. قال بثلثه؟ قال الثلث والثلث كثير. يريد أن يتصدق. انظر لفته إلى الأقرب: إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير لك من أن تذرهم عالة يتكففون الناس. كثير من الناس لا يدري أنه لو مات وترك بيتا لولده طيلة ما جلس الأولاد في هذا البيت يؤجر بأفضل الأجر، أفضل سكن تعطيه وتتصدق به ما تركته لولدك. وهكذا الطعام والشراب والمال. فإذا باع الأولاد هذا البيت واشتروا به أرضا واشتروا به مصالح كلها في